السلام عليكم، مساء النور الاخوان، كيف حالكم؟ بخير؟ تعودوا كلشي في امان الله، كاع بخيرين. ضحكتكم وجهكم. كنقول لكم رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. ما عرفتش واش الجزائريين مكلخين ولا حنا اللي مكلخين، وديما شرحوا لي وصيفطوا لي في التعليق، جزاكم الله خيرا. على غفلة نشوفوا الشعب الجزائري اش داير في الشوارع وسط رمضان كياكل. نجي نشوفوا. وقاموا بالإفطار جماعيا علنا، تناولوا السندويشات، المياه المعدنية والمشروبات الغازية وحتى الكحولية أمام دهشة واستغراب. الصحراء ما غاديش نديروها واخا تاكلوا رمضان. الصحراء مغربيه، الصحراء مغربية واخا تاكلوا رمضان. نشوف واحد اخر مؤلف عده الكتب، لكن شوف واش قال لهم. يعني كمختص في الشريعة، أنا أرى أن الصيام اختياري في الإسلام، اختياري. رمضان، نهضر على رمضان، رمضان صيامه اختياري. هذا قال لك رمضان اختياري، ما فهمتش واش زعما رمضان اختياري. كرشك خانزه بالريح الخميره، انت كتقول لي اختياري، كيفاش درتي ليها يا ابو صلاة يا بودلاحه؟ كيفاش درتي ليها يا ابو صلاة؟ تيبان لي واقيلا دابا حيت يمكن القراية ديالو حدا من الغزوة، ما عرفش باللي آدم عليه الصلاة والسلام من هادو من الأركان الخمسة: الشهادة والصلاة والزكاة والصوم رمضان وحج البيت لمن يستطيع. أنت كتقول لي الاختياري، إذا كان الاختياري عندك أو الاختياري في الجزائر، الحكم ديالكم نتوما والقانون ديالكم نتوما، اللي بغى يصوم يصوم، ما بغاش يصوم يفطر. أما بالنسبة للمملكة المغربية الشريفة، دولة إسلامية وحقوقية، والدولة هي الأولى في إفريقيا، شمال إفريقيا، داخل الإسلام. عندنا حنا الدولة العلوية، اللي عندكم نتوما الدولة، وحنا راه دولة علوية ودينية وفيها العلماء. اسم ديال دوك الناس اللي حاكمينكم حنا عندنا في البلاد عيب وعار نذكروا. اخواني الكرام، احبابي الاصدقاء الاوفياء، تحياتي لكم، كنقول لكم رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. عجبكم الفيديو؟ صيفطوا لي في التعليق و commentaire، وما تنساوناش دعمونا بال like و subscribe. تهلاو لي فروسكم. رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. شكرا. معكم احمد جاكي.